Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, on va parler de l'oral, page 69, parler de soi. Allez, on y va. J'écoute et je découvre. لأنصت وأكتشف. Younes et Khadija sont deux membres de l'association École pour tous. Voici l'enregistrement de leur présentation sur leur site. Écoute deux fois chaque enregistrement, puis complète chaque présentation. Vous avez 20 minutes pour faire cette activité. Alors, je vais expliquer. يونس وخديجة هما واحد جوج ديال الأعضاء في l'association في جمعية إيكول بور توس مدرسة للجميع. Voici l'enregistrement. إليك l'enregistrement يعني المعلومات اللي قدموا فيها راسهم هاد الجوج في السيت ديالهم، يعني على الصفحة ديالهم. إيكوت، سمع جوج ديال المرات كل انغوجيسترومون هذا وهذا بحال صيفط اوديو كيقولوا فيه مثلا je m'appelle Khadija, j'ai 13 ans, j'habite à Salé, je préfère, j'aime, je n'aime pas. قالوا لي بريفيرونس ديالهم، قالوا عاوتاني مهم على حسب. انا غادي نفهمكم في ملي غنبداو نخدموا، غادي نفهمكم بلاتي نكمل لكم الشرح. بوي كومبليت شاك بريزونطاسيون، من بعدها كمل هاد البريزونطاسيون. شاك بريزونطاسيون يعني كل بريزونطاسيون غتكملها. عندك 20 ثانيه 20 دقيقه باش تكمل هادشي كامل. بوغ فيغ سات اكتيفيتي عندك 20 دقيقه باش تصايب هاد لاكتيفيتي، هاد النشاط هذا. اذا غنجيبوا واحد الورقه صغيره وغادي نبداو نخدموا. قال لك كومون سابيل تيل، هذه البنت غنقولوا جو مابيل، دراسك بلاصه البنت ونبداو نهضروا. je m'appelle Khadija. Je m'appelle Khadija. قال لك quel âge a-t-il؟ غنقولوا j'ai 13 ans، 13 عام. où habite-t-elle؟ غنقولوا j'habite pardon j'habite، غنقولوا j'habite، نشوفو نكتبوا j'habite تما. j'habite à Salé. j'habite à Salé. قال لك quels sont ses goûts؟ اذا لي غو ديالهم ديجا قرينا في الدرس ديال لونغ كومونيكاسيون بارلي دو سي غو اي دو سي بريفيرونس. لي غو هما كيكونوا زوينين اولا خايبين. اذا نقدر نقول جيم اي جو نيم با، وفي لي بريفيرونس كنقول جو بريفير. بجوجهم كنبغيهم ولكن كنفضل وحده على الاخرى. اذا j'habite à Salé. j'aime la lecture. j'aime la lecture mais je déteste la course، المشي. لكن la course mais أكره المشي. إذن quelles sont ses préférences؟ يعني شنو هما المفضلات ديالها. غنقولوا مثلا et j'aime aussi la natation. كتعجبني حتى la natation mais je préfère أفضل. mais je préfère مثلا غنقولوا mais je préfère la marche، المشي. mais je préfère la marche. أنا نكتبو j'habite à Salé. j'aime la lecture mais je déteste la course et j'aime aussi la natation mais je préfère la marche. قال لك dites quelles sont ses qualités، les qualités اللي في هاد البنت. غنقولوا مثلا je suis d'une grande beauté، أنا واحد الإنسانة ظريفة بزاف. je suis d'une grande bonté، يعني أنا ظريفة بزاف. et j'aime faire le bien، ديرها فصيلة. et j'aime faire le bien avec tout le monde، عزيز عليا ندير زوين مع الناس كاملين. je faire le bien et j'aime faire le bien avec tout le monde. شنو نقولوا
quel est son rêve؟ شنو هو الحلم ديالها؟ غنجيو للاخر وغنقولو mon rêve est d'être architecte. يعني مهندسة. الحلم ديالي نولي مهندسة. غندوزو لهاد الولد. comment s'appelle-t-il؟ اش غنقولو شنو سميتو؟ غنقولو je m'appelle Younes. Je m'appelle Younes. J'ai 14 ans. 14 عام. شنو قال لك؟ quel âge a-t-il؟ où habite؟ يقول مثلا بحال هكا تا هو بحالو بحالها حيت هما في نفس لا سوسيتي. j'habite à Salé. خاصها تكتب ماجيسكيل. j'habite à Salé. quels sont ses goûts؟ غنقولو j'aime اولا مثلا j'adore. ماشي مشكل ما نبدلناش. غنقولو j'aime تا هو يكون كيبغي لا ليكتور حيت اي واحد غيبغي لا ليكتور. j'aime la lecture et le voyage السفر. mais je n'aime pas la natation. je n'aime pas la natation. قال لك ses préférences. quelles sont ses préférences؟ يعني مفضلاته. نقولوا عاوتاني j'aime la musique. mais je préfère أنا كنفضل mais je préfère عزيز عليا لا ناتاسيون ولكن انا ماشي زالي عزيز عليا لا موسيقى يعني الموسيقى مي انا كنفضل مثلا نقولوا جو بريفير مثلا لو فوتبول عزيز عليا كرة القدم مثلا. قال لك ديت كيل سون سي كاليتي يعني لي كاليتي ديالو. اش غيقول مثلا je suis gentil. مثلا غنقولوا et je suis sociable. je suis gentil et sociable يعني اجتماعي. غيقول لك quel est son rêve يعني الحلم ديالو. غنقولوا mon rêve. غنرجعوا بحال هكا بحال اللي قرانا في النص ديال كارلوس. mon rêve c'est d'être un juge قاضي زعما. Alizé on passe à la page 70. J'applique et je transfère. Au forum des associations, vous voulez faire une inscription pour une activité culturelle, artistique ou sportive. L'employé pose des questions et complète le formulaire d'inscription. Jouer la scène à deux. قال لك من خلال هاد الكارت اللي عطاوك هنا انت بغيتي تسجل في واحد لاكتيفيتي كولتوريل واحد نشاط ثقافي ارتستيك ولا سبورتيف. قال لك استعمل هاد لي كيسيون باش تجاوب عليهم باش تقدر تكتب باش تقدر تشارك في هذا النشاط يعني تعمر هاد الشيء باش تقدر تصيفطوا لداك لا سوسيتي باش تشارك معاهم في النشاط. اذا شنو غادي نديرو؟ غنعمروا هاد لاكارت
formulaire d'inscription. إذا غنقولوا le nom ديالنا le prénom et l'âge plus la nationalité plus le village ou la ville. L'adresse plus l'adresse email plus langue parlée plus les préférences et finalement ton rêve يعني الحلم ديالك. بإمكانك دير الحلم ديالك الحقيقة حتى في هنا يمكن لك دير الحلم الحقيقي ديالك ماشي بالضروره دير اللي غندير لكم انايا حتى في لي بريفيرونس ودير بيان سور غدير لو نون ديالك ولا برينون ديالك ولا لاج ديالك. وهنا حس مختلف على السؤال الاول قال لك خدم بدوك الدراري اذا عادي لك كتبتي بحال ولكن هنا ضروري خصك تكتب لو نون ديالك لو برينون ديالك اي لاج ديالك ولا لا ناسيوناليتي يعني راه كاملين المغاربه حنايا ماروكان اولا كان دري يقول ماروكان كتبت تكون ماروكان فيلاج على حسب الفيل واش انت ساكن في الفيلاج او ساكن في المدينه. لادريس يعني العنوان ديالك بيان سور ما غديرش عنواني انا غدير عنوانك. لادريس ايميل بلس تاهي غدير لادريس ديالك تقدر غتفابغي كامل عندك تقدر دير الفغي انت اللي عجبك. لونغ بارل يعني اللغات اللي كتهضر بهم تقدر دير اللغات اللي كنهضر بهم انا تقدر دير اللغات اللي باغي نتايا. بريفيرونس يعني المفضلات شنو كتفضل تقدر دير لك اللي غندير لك انا اولا تقدر دير لك كيعجبوك انت شنو كتفضل ولا في لو غيف هذيك الساعات انت حر تقدر دير الغيف ديالي اولا دير الغيف ديالك. المهم هاد لو نو اي لو برينون او لاج او الفيل و لادريس و لادريس ايميل ما فيهم هضره هادو 100% خصكم ديروا نتاعكم. Alizé on commence. Formulaire d'inscription عندنا لو نو. اذا انا سميت ايا ارغوب جاكري غنكتب ايا ارغوب نو غنكتب ايا ارغوب لو نو اي لو برينون ديالي حيت قالك لو نو وتحت منو لو برينون داكشي كتبت شنو جوج دقه. لاج غنكتب ليهم ايا ارغوب جي 13 ans. Nationalité je suis ماروك على حسب الا كنتي دري غتكتب ماروكان غتكتبها انت بحال هكا الا كانت بنت تزيد او بحالي انا. قال لك الفيل جابيت انا كنت كونسلا نقول جابيت مثلا j'habite à Salé. L'adresse غنقولو حي السلام. نيميرو ديال الدار 50. عندنا لادريس ايميل غنكتبو بحال هكا غنخرقوا شي ادريس ايميل ايا 24 @gmail.com. لونغ بارلي يعني اللغات اللي كنهضر بهم انا. عندنا اللغات غنقول جو بارل de la langue française عندنا الفرنسي et l'anglais et l'arabe. غندوزو البريفيرونس يعني شنو كنفضل انايا غنقول مثلا j'aime la lecture mais je préfère la musique. mais je préfère la musique غندوزو الغيف ديالي الحلم ديالي نقلب نكمل هنايا. mon rêve c'est d'être une نكون مهندسه. بالتالي غنكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو وما تبخلوش بالضغط على زر اللايك وتابوناو وتفعلوا الجرس. كنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يعم العلم والتفاعل في القسم. وبسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد مع ليكري.